اهلا بيكم معانا النهارده حلقه جديده، وحلقتنا النهارده هنتكلم فيها عن موضوع مهم جدا، وناس كتيره جدا ما عندهاش وعي عن الموضوع ده، وده ممكن يكون سبب اساسي وكبير جدا ان هو يدمر حياتكم ويخليكم عايشين دايما في تعاسه ودايما في الم ومعاناه، ومفيش اي حاجه هتنجح في حياتكم. عمركم في حياتكم ما هتنجحوا طول ما انتم مش واعيين للجزئيه دي في نفسكم، وهي عقلك الباطن. اهم حاجة لازم ان انت تهتم جدا بتفكيرك وبطريقة نظرتك، وفي نظرتك للحياة ونظرتك لنفسك، لان عقلك الباطن ده عامل زي الطفل الصغير بالظبط. كأنك عندك طفل صغير بتربيه وبتقوله انت بتعمل كذا او ما تعملش كذا. فلازم ناخد بالنا كويس قوي، لان العقل الباطن ده هو اللي مسؤول عن كل حاجة احنا بنتصرف بيها بدون وعي او بنفكر فيها، او مرتبط ارتباط تام بمعتقداتنا وتفكيرنا، وكل حاجة احنا بنعملها في حياتنا المسؤول عنها هو العقل الباطن. العقل الواعي هو مجرد الكلام اللي بيخش لك من بره او اللي انت بتفكر فيه بوعي منك، اما العقل الباطن هو اللي بياخد بقى كل الافكار وكل الكلام اللي انت بتقوله واللي انت مقتنع بيه وبينفذه على الواقع عندك وبيحطه لك قدامك بما انك مقتنع بيه. لان العقل الباطن هو هو ذكي جدا وليه تأثير عالي جدا على حياتك وعلى طريقة تفكيرك، ولكن في نفس الوقت هو سهل قوي ان هو يتخدع او ان هو يقتنع بفكرة معينة وما يقدرش يفرق بين الكذب والحقيقة. وانا على فكرة عندي في قناتي على التيك توك حاطه فيديو بيوضح ده، وفي تجارب كتيرة جدا قايلها في حلقات كتيرة جدا مدية بيها مثل تأثير العقل الباطن على الانسان، وازاي ان هو ممكن يموتك وانت قاعد في مكانك كده بمجرد اقتناع عقلك الباطن ان في خطر عليك او ان انت في حاجة مؤذية بتحصل لك، مع ان ممكن يكون ما فاكش ولا جرح، كان ممكن يموتك. زي القصة اللي انا حكيتها في حلقة الحسد، الشخص اللي كان محكوم عليه بالاعدام وقرروا ان هم يعملوا عليه تجربة ان هم يصفوا دمه حتى الموت، ولكن هم ما قالولوش ان هم هيعملوا التجربه دي كخدعه للعقل الباطن. هم قالوا له احنا هنعمل كده عشان خاطر هنعمل دراسات. فالراجل طبعا وافق، لان هم عرضوا عليه تعويض كبير جدا لعيلته، وفعلا هو قاعد على الكرسي. هم ما عملوش ولا جرح في جسمه، هم بس وهموه ان هم غملوا عينيه ووهموه ان هم جرحوا ايده وحطوا له الخراطيم، وصلوا بايده خراطيم ميه دافيه بدرجه حراره الجسم، وحطوا تحته جرادل، وخلوا صوت الميه كأن صوت الدم بيتصفى في الجردل اللي جنبه. فبدأ عقله الباطن يترجم الإحساس والمشاعر وكل اللي بيحصل، فبدأ ان هو فعلا وشه بقى يشحب، وبدأ ان هو فعلا يبدأ ان هو يتعب، وبدأ ان هو جسمه يضعف واحدة واحدة لحد ما فعلا مات بدون ولا جرح في جسمه ولا اي حد اذاه، بمجرد ان هو اقتنع فقط ان هو حاليا جسمه بيصفي الدم. وسبحان الله العظيم يا رب، هو فعلا مات في نفس التوقيت اللي الانسان بيحتاجه او الجسم بيحتاجه علشان خاطر يصفي دمه منه بالظبط. فده اكبر دليل، وفي على فكرة في قصص كتيرة جدا عندي عن الموضوع ده، ولكن دي اكتر قصة مؤثرة فعلا، مؤثرة جدا، ان هو شخص ممكن يموت لدرجة ان هو يموت بدون ولا جرح في جسمه بمجرد اقتناعه فقط. فعلشان كده انا بقول ان العقل الباطن مسؤول اساسي في حياتنا عن كل شيء احنا بنعمله بدون وعي مننا، ومسؤول عن الحياة اللي احنا عايشينها، وعن فشلنا وعن نجاحنا وعن كل شيء احنا بنعمله بسبب الافكار اللي احنا بنديها له او بنبرمجها عليه. في حلقتنا النهارده هنتكلم ازاي نبرمج عقلنا الباطن على افكار ايجابية وبرمجة ايجابية، وحاجات لازم نتجنبها علشان خاطر ناس كتيرة جدا بتقع فيها وما تعرفش ان ده غلط وخطر عليهم. اول حاجة ان احنا نبطل شكوى. الشكوى بتبرمج عقلك الباطن على ان انت تشوف كل شيء سلبي حواليك، وما تشوفش غير الحاجات السلبية والحاجات اللي مش حلوة بس في حياتك، وبتتغاضى عن كل الشيء الايجابي او كل حاجة حلوة في حياتك، لان انت اقنعت نفسك ان انت دايما بتشتكي فانت حياتك وحشة. فعقلك الباطن دخله الامر ده ان انت
اوكي انت حياتك وحشه، تمام، يبقى انت مفيش حاجه حلوه في حياتك، فيبدا ان هو يخليك تشوف كل حاجه وحشه حواليك وكل حاجه سلبيه حواليك. وحتى لو حصل في حياتك حاجات حلوه جدا، عمرك في حياتك ما هترضى، وعمرك في حياتك ما هتكون مبسوط، ومش هتشوفها اصلا ومش هتاخد بالك منها. فاهم حاجه في الموضوع ان انت بدال ما تحاول ان انت تشتكي، لان في ناس حتى ممكن تكون حياتها كويسه ولكن هم بيخافوا من الحسد، فيبداوا ان هم يشتكوا، ويشتكوا الفقر، ويشتكوا التعب، ويشتكوا المرض، ويشتكوا ان هم اطفالهم تعبينهم، ويشتكوا من حاجات كتيره جدا في حياتهم، طول الوقت بيشتكوا. فده بيأثر على حياتهم بالسلب، لان عقلهم الباطن كل الكلام ده بيسمعه، كل الكلام ده بياخده كأوامر ليه، بيبدأ ان هو ينفذها بدون وعي منهم هم. فلازم بدل ما احنا نحاول ان احنا نشتكي وان احنا نكونوا مش راضيين عن حياتنا، او ان احنا بنشتكي علشان خاطر نبعد عن نفسنا العين، ان احنا نكونوا راضيين بحياتنا، ونحمد ربنا على كل نعمة، ونبص للجانب الايجابي فقط في حياتنا، ونحمد ربنا على كل حاجة حلوة رزقنا بيها، على كل حاجة عندنا. وناس كتيرة جدا ممكن ان هو يتمنوا ان هم يحصلوا عليها. مش لازم ان احنا نبص لإيد شخص تاني او لحاجة شخص تاني بيمتلكها، لان ده بيعمل عدم قناعة عندنا، وبيبرمج علينا الباطن على ان هو ما يشوفش غير الحاجات السلبية. وعمرك في حياتك ما هترضى، وعمرك في حياتك ما هتنجح طول ما انت بتشوف او بتبص لشخص تاني عنده حاجة مثلا احسن منك. يعني جرب ان انت بدل ما تبص حاجة احسن منك، لا، شوف نفسك مثلا الاول كنت عامل ازاي، شوف نفسك ربنا رزقك قد ايه وكرمك قد ايه في حياتك، واداك حاجات كتيرة جدا انت كنت تتمناها، ويعني كنت تتمناها من ربنا، وبعد ما حصلت عليها بدأت ان انت بقيت مش راضي، وبقيت عايز اعلى واعلى، وبتشوف برضو الناس التانية عندها ايه وعايز منه، مش بترضى باللي ربنا اداهولك. على فكرة ده يعني يخلي ربنا يغضب علينا وياخد منك كل النعم اللي هو ادالك قبل كده، لان انت ما رضيتش. لان اهم حاجة الرضا، وربنا قال وان شكرتم لازيدنكم. فخلينا ان احنا دايما نشكر ربنا على كل نعمة حلوة في حياتنا، وكل حاجة حلوة في حياتنا، ونبعد عن اي افكار سلبية. وخليكم مقتنعين بحاجة يعني مهمة جدا، ان ربنا مش عايز لنا الا الخير. فاي حاجة حصلت في حياتنا انت شايفها شر، هي ممكن، يعني مش ممكن، هو اكيد ان هي خير. لان انت يعني ربنا قال انا عند حسن ظن عبدي بي، فإن كان خيرا فله وإن كان شرا فله. فأنت خلي حسن ظنك في ربنا كده، يعني خليك دايما مقتنع. أي حاجة أنت خسرتها في حياتك، أي شخص أنت خسرته في حياتك، أي موقف حصل لك في حياتك أنت حسيت أنه هو وحش لكن هو حلو، لأن ربنا قال وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. يعني أكيد وطبيعي ان انت لو ظنيت ان اللي انت حصل في حياتك ده شر، ودايما في ناس كتير قوي ليه يا رب، ليه بيحصل معايا كده، ليه؟ طيب ما تحاولش ان انت تكون ناقم او حزين على حاجة ضاعت منك او حاجة حصلت في حياتك. احمد ربنا وخلي عندك يقين في ربنا ان ربنا شيل منك الحاجة دي او اخد منك الحاجة دي، لان هو عايز لك الخير، ان ربنا عايز لك الخير في حياتك. علشان كده لازم نحمد ربنا دايما، ونكون عندنا يقين في ربنا ان ربنا كاتب لنا كل خير في حياتنا، علشان خاطر نشوف كل حاجة حلوة وكل حاجة ايجابية، وعلشان خاطر برمجة العقل الباطن، تمام، ان انتوا تشوفوا كل حاجة حلوة. يعني سبحان الله العظيم اللي انا بقوله ده موجود في القرآن، ان هو كل الاحاديث والايات اللي انا قلتها هو يعني سبحان الله ربنا نصحنا بيها. ما تقالش ليه زي بالظبط ان ربنا مثلا حرم علينا اكل لحم الخنزير، ان احنا كمسلمين سمعنا الكلام ونفذناه فعلا بدون ما نعرف ايه الفكرة. بعد سنين طويلة جدا اكتشفوا ان لحم الخنزير فيه دود وحاجات مؤذية جدا للانسان، علشان كده ربنا حرمه علينا. فسبحان الله ربنا حرم علينا ان احنا نكون ناقمين، وامرنا ان احنا نحمد وامرنا ان احنا نحمده ونشكره ونكونوا راضيين. كل ده علشان خاطر ده حاجات سلبية وحاجات بتأذينا احنا. فعلشان كده احنا لازم نكون بنفكر بطريقة ايجابية، ونبطل التفكير السلبي والشكوى. تاني حاجة، اي حاجة انت بتتفرج عليها او المحتوى اللي انت بتتابعه او الحاجة اللي انت بتحبها بتنعكس على حياتك
زي مثلا الاغاني والمسلسلات وكل المحتويات او الفيديوهات اللي ممكن تكون حزينة او فيها طاقة سلبية، ده بيأثر عليك بالسلب وبينعكس عليك. زي مثلا ممكن شخص يتابع مسلسل حزين فيه شخص مثلا بيتعذب او حياته كلها متدمرة، يبدأ عقلك الباطن يعيش في الجو ده وبيعيش مع جو المسلسل، بيجيب لك اكتئاب وبيخليك تقتنع ان انت مكان البطل، وبيبدأ ان هو ينفذ لك اللي بيحصل في المسلسل او بيحصل في الاغنية على حياتك، لان هو بيعيش في الجو. فلازم اهم حاجة ان احنا نبعد عن الاغاني والمسلسلات وكل حاجة، اي حاجة بتوجه لك طاقة سلبية، ونبعد عن الناس كمان السلبية اللي هي دايما بتشتكي ودايما بتقول ان الحياة وحشة وان احنا مش عايشين وكل الكلام ده. لازم تبعد عن اي حاجة سلبية لانها بتنعكس لحياتك وبتأثر عليك بالسلب. ايه كمان لازم نبعد عنه؟ ان انت تلوم الناس او الاشخاص اللي حواليك على حياتك وعلى واقعك وعلى اي حاجة بتحصل في حياتك. انت الشخص الوحيد المسؤول عن حياتك ومسؤول عن كل شيء بيحصل فيها ايجابي او سلبي. فما تلومش اي شخص او تمدح اي شخص ان هو السبب في ده. لو مش عاجبك الواقع اللي انت عايش فيه، ابتدي ارجع بالذاكرة وابدأ فكر واحدة واحدة ايه اللي خلاك توصل للحياة اللي مش عاجباك ده او للواقع اللي انت مش حابه او مش متقبله. افكارك، قناعاتك، واختياراتك هي المسؤولة عن حياتك اللي هي مش عاجباك. فبطل تلوم الناس، انت الوحيد اللي مسؤول عن كل حاجة في حياتك. تمام؟ ده اهم حاجة لازم ان احنا نفهمها ونعرفها، وخليكم متأكدين 100% ان انت الشخص الوحيد المسؤول. واي حاجة او اعتقاد بتفكر فيه او اي تصرف بتتصرفه بيجذب لك افكارك او بيحط لك ال الواقع او الافكار دي بتطلع على الواقع بسبب تصرفاتك وبسبب تصرفاتك واعتقاداتك وافكارك. فلازم ناخد بالنا قوي احنا بنفكر في ايه، ونبطل نلوم الناس على الاخطاء اللي بتحصل في حياتنا. انت اللي سمحت لشخص معين ان هو يأذيك، او انت اللي سمحت لشخص معين ان هو مثلا يسرق منك، او انت اللي سمحت لشخص معين ان هو يقلل منك، او انت سمحت لشخص معين ان هو يحدد لك ازاي تعيش. اهم حاجة تكون مقتنع تماما ان انت صاحب القرار الاول والوحيد في حياتك، لان ربنا خلقنا احرار ولينا ارادة حرة نقدر نختار بيها اللي احنا هنعيشه واللي احنا عايزينه. فبطل تلوم الناس وخليك وركز في افكارك واعتقاداتك وتصرفاتك اللي حاطط لك الواقع اللي مش عاجبك. اخر نقطة هتكلم فيها وهي ان انت لازم تقدر ذاتك. بطل تجلد في نفسك، بطل ان انت دايما تلوم نفسك على اغلاط. يعني شوفوا، انا قلت اوكي النقطة اللي فوق ان انت المسؤول عن كل حاجة في حياتك، ولكن في حاجات ربنا كاتبها لنا. زي ما قلت في اول نقطة ان ربنا ممكن يكون كاتب لنا حاجة احنا نشوفها شر وهي خير. تمام؟ فبطل تلوم نفسك طالما انت عملت كل اللي عليك. تمام؟ وفكرت بطريقة ايجابية وشكرت ربنا وما كنتش بتعمل اي شيء غلط، وفي حاجة حصلت في حياتك او شخص تخلى عنك او شخص اذاك، خليك مقتنع 100% ان ده كان الخير ليك. ما تجلدش نفسك ولا تعاتب نفسك على كل غلط بتعمله. مش لازم تكون بيرفكت في حياتك، مش لازم كل كلمة تحاسب نفسك عليها، مش كل فعل تحاسب نفسك عليه. كلنا بشر وكلنا بنغلط. لازم تحب نفسك وتقدرها من جواك، لان صورتك قدام نفسك او نظرتك لنفسك وتقديرك لذاتك بينعكس على الاشخاص الاخرين قدامك وبيخليهم يشوفوك بنفس الصورة اللي انت شايف بيها نفسك. فانت لو محتقر بنفسك او شايف نفسك اقل منهم، او شايف نفسك ان انت لا تليق بيهم، او شايف ان انت لا تستحق التقدير او الاحترام او الحب او الاهتمام، او ان هو شخص او يعني شريك حياة يحبك فعلا، ده معناه ان انت هتعمل يعني الناس هتبدأ ان انت يتصرفوا، هيبدأوا ان هما يعني يتعاملوا معاك على اساس اللي انت شايفه
على اساس الصورة اللي انت شايفها لنفسك، لان ده افكارك بتنعكس على افعالك اكيد. فهتبدا ان انت تتصرف بعدم ثقه في النفس وعدم حب للنفس، ودايما كلماتك هتكون سلبيه بدون وعي منك، لان ده برضو كله برمجه للعقل الباطن، برمجه سلبيه وبرمجه بتخليك ان انت تكره نفسك وما تحبش نفسك، وبالتالي كل الناس اللي حواليك هتعاملك بنفس الصوره اللي انت شايف بيها نفسك. تحاول ان انت تقدر نفسك، حب نفسك، اهتم بنفسك، وخلي نفسك رقم 1 في حياتك. ما تخليش اي حد يكون رقم 1 او تفضل راحته على راحتك انت. انا مش بقول ان انت تكون شخص اناني، ولا بقول ان انت تكون شخص مغرور، ولكن حب نفسك وقدرها كأن نفسك طفلك الصغير. يعني اعتبر ان نسختك الطفلة موجودة قدامك. يعني دايما لما تحس ان انت زعلان، تحس ان انت وحيد، كلم نفسك. انا مش بقولش كلم نفسك اللي هو هيكون كده مجنون، لا لا لا، انا قصدي ان انت تكلم نفسك. ابدأ يعني افتح موضوع مع نفسك، شوف الموضوع اللي مضايقك او اللي مخليك حزين، ان انت مش قادر تتكلم مع حد معين مثلا. مفيش حد هيفهمك اكتر من نفسك، مفيش حد هيقدرك اكتر من نفسك. انت لما تقدر نفسك الناس هتقدرك. اقعد مع نفسك، اسأل نفسك. عارفين لما تكونوا في حاجة مضايقاكوا ومش عارفين ايه حلها، لما تبدأ ان انت تتكلم شخص معين فيها او ان انت تفتح موضوع فيها، حتى لو هو مردش عليك بتلاقي ان هو الحل جه في دماغك. ده بسبب ان انت بتبدأ ان انت تتكلم بصوت عالي، فعقلك الباطن بيبدأ ان هو يطلع لك حلول تلقائيا لوحده. فحاول لما تكون زعلان او حزين ما تجلدش نفسك. اول حاجة حب نفسك، طبطب على نفسك، واهتم بنفسك، وعرف نفسك ان انت مش غلطان في اي حاجة. عامل نفسك برقة وبحب وباهتمام، وكأن نفسك هي طفلك الصغير المدلل اللي انت بتهتم بيه وبتخاف عليه جدا وبتخاف على مشاعره جدا. كلمه، لان انت اكتر حد هتفهم نفسك وهتفهم شخصيتك وهتفهم انت عايز تسمع ايه وعايز تعمل ايه بالظبط. ابدأ افتح الموضوع مع نفسك خطوة خطوة وواحدة واحدة. هتبدأ ان انت تلاقي حلول، وهتبدأ ان انت تواسي نفسك، وهتبدأ ان انت تفهم ايه اللي كان مضايقك في الموضوع. لان في ناس كتيرة جدا ممكن يكون في حاجات كتيرة قوي مضايقاها ومش عارفة ايه اللي مضايقها اصلا، هو في ضيق جواها ومحتاجة ان انت تتكلم مع حد. جرب تكلم نفسك، وجربوا التمرين ده بجد بجد عامل زي السحر فعلا. وبالذات ان انت تقدر نفسك وان انت تشوف نفسك حاجة كبيرة وحاجة غالية وحاجة مهمة، علشان خاطر الناس تبدأ ان هي تشوفك زي ما انت شايف نفسك. وبس كده، دي كانت حلقتنا النهاردة. يا رب تكون عجبتكم. لو عجبتكم اعملوا لايك، سبسكرايب للقناة بتاعتي. واي حد عنده استفسارات او اسئلة ممكن تكتبوها في الكومنتات، او اي حد حابب يتواصل معايا استشارات مجانية على الانستجرام او التيك توك. انا في الانستجرام بتواصل رسائل، وفي التيك توك بفتح لايف بجاوب فيه على كل الاسئلة اللي بتجيلي. وبس كده، وميرسي على المشاهدة جدا. Love you. Bye.